وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب. طيب، جمع المذكر السالم وما ألحق به يا ينالنا من أبواب النيابة لنا. دي بجمع المذكر السالم الحاق يتدرجوا على عرات نجروت بلنا أسماء جموع لا واحد لها من لفظها مجملوا الرسنا جموع تكسير السنم الرسنا ሶስተኛ والثالث كارات نجروت ويكارات تاينتوت بجمع المذكر السالم الحق كونه كارات نجروت ሶስተኛው جموع تصحيح لم تستوفي شروطه እንግዲህ ሙፍረዷ ሲጋ ወይም ለፍዙ አልተቀየረም ነበር። ለፍዙ ሙፍረዱ እንዳለ ነበር የተጀመዐው ሳይከሰር፣ ግን ሙፍረዱ ምን አላረገም አሉ ወይም ጀምዑ ሽሩጥን አላሟላችም። እንግዲህ እኛ ጀምዑ ተስሒህ ለም يستوفي شروط ይላል። ያኛው ስለሆነ ሰዋቡ جموع تصحيح لم تستوفي شروطه የሚለውን ተንለዋል። بز بجمع المذكر السالم تحملوا بواو من رفعوت بياء مجررنا من نصبوت جمع التصحيح ناتشو لكن شروط على مال منها أهلون ووابلون كالنزا الأهلوننا وابلون عمد أهل يتوقعنا وابلون مالت زنابوش مالت. الأول جمع أهلون يالو، والثاني جمع وابل. قد سنة وابل على أولاي في حالة الرفع واو النان بتشانا مجمر بس صحيح وابلون. نصدم جرم كهنا وابلين. أهل من لزاو تب مثاله يامت قالوا له وكل منهما أهل يالوم وابل يالوم مالو ليس علما ولا صفة. جمع المذكر لا من شرطنا لا كبا سالم لا مفرد إما أن يكون علما لمذكر عاقل خاليا من تاء التأنيث إلى آخره. صفة لا إن الزاب فلزس الناجه أهل يالو ويم دقمو عامن دنو وابل يالو علم ما دلو وصفم سلالا دلو شرط سلا قدل أهلون. جمع التصحيح مكان بيهون جمع المذكر السالم تبلو أي تعرب محمول نومي هنا واضح. جمع التصحيح هنا شروط يعلم مالو جموعك. والرابع ما سمي به من هذا الجمع. أردت أن يودق ملحق مهنا بجمع المذكر السالم أردت أن يوينت يهن جمع المذكر السالم نراس المنارة قتاجبه متأريا هن مثلا الزيدون ويزيدون ملون لمن متأريا ركض. نعم لاند سو لاند قلسه متأريا كونه متعربوا جمع المذكر السالم تبلو سايفا ملحق دي كنايتم يجمع المذكر السالم مدلولو بزو نغروج ناتشي يزي نغر مدلول من هنا عند ورد كزيدون على من أو ما ألحق به نحو عليون. إذا مسمى ملو من زيادة الشارح نو يهدقمو وما ألحق به لنلنا نحو عليون بجمع المذكر السالم ملحقنا ويهيالون ولا تاتشو ما عندنا تشو زيدون متريانو عليون لا عندنا غير متريا رغوتن. سلازي عليون سيفسر انقدي عليين قرآن الله يالله هو في الأصل جمع علي بكسر العين واللام المشددة والياء. انقدي علي جمعنا فنقل كذاك جمع والسدنا وسمي به أعلى الجنة. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون. زوي فسروا في المطففون أو في المطففين.
ስለዚህ አሁን ይሄ ዕልይ ሙፍረድ ነው ዕልያኒ ሙሰና ዕልዩነ ጀምዕ ነበረ ከዚህ ከጀምዑ እንዳለ ወስደው አሁን ለተባለው ለአዕለል ጀና ምን አረጉት ስም ሆነ የመጀመሪያውን ሳይሆን አሁን መጣሪያ ስለሆነ ሙልሐቅ ተብሎ ነው محمول على جمع المذكر السالم تبلو متعربا قال الزمخشري هو ديوان الخير يا خير مزقبنا على علي مالك الذي دون فيه يتصافى السوس يتصافى يتمزقببت هنا كل ما عملته الملائكة وصلحاء الثقلين صلحاء الثقلين سلازه ثقلين مالت الإنس والجن ثقلين يبالالو እንግዲህ ያው ባናቸው መሬት ላይ ስላሉ ጅኖቹ መሬትን አክብደው ይገኛሉ እነዚህ ሁለቱ ዓለሞች ዓለሙ الإنس وعالم الجن ስለዚህ من صلحاء الثقلين كذلك الملائكة ليس فيهم إلا صالح ملائكة لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ስለዚህ እነሱ የሰሩት የነሱ ስራ መዝገብ እሱ ዕልይ ማለት እሱ ነው طيب ስለዚህ ስንት ሞላ محمول على جمع المذكر السالم نعم አራት ጨረስ እዚህ መጨረሻው ላይ ሌላ ሉጋ ስለሚቻል እዚህ አሁን አሳለፍነው ጋር እሱን ደግሞ ሊነግሩን እንግዲህ ይመስላሉ ሻሪሑ እንደሚሉት እንደሚመጣው كيف متفق او على حسب متفق له ይላሉ ግን ስናየው በዛ መልኩ ሳይሆን ሲደርስ እናየዋለን ኢንሻአላህ على حسب الترتيب المذكور ነው አምስላዎችን ያመጡት صاحب المتممة ويجوز في هذا النوع 3 لغات አሁን አልነው ነው ላይ 3 لغات ይቻላሉ አሁን ካሳለፍነው ሌላ የመጀመሪያው ملحق بالجميع المذكر السالم ሆኖ رفعا بالواو جرا ونصبا بياء التعربال ብለን ስንጨርሰናል ሌላ 3 ጭማሪዎች ይቻላሉ አሉ ከነዛ አንዱ لزوم الياء والإعراب بالحركات على النون منونة እንግዲህ ዕልይን ሆኖ ወይ ሲኒን ሆኖ እንደ حل التعرب ومثل حين قد يريد ይላል እንግዲህ حين حينا حين بحركات ظاهرة يتعرب على الحين ይሄ አሁን ያልነውም አይነት ያእን ይዞ ያሰባ በምን ሊተዓረብ بحركات ظاهرة على النون طيب عليين عليينا عليين لزوم الياء في الأحوال الثلاثة مالتنا والإعراب بالحركات على النون منونة ولزوم الواو والإعراب كذلك عليون عليونا عليون واو يزو بحركات ظاهرة للتعرب على النون سنت لغة قلنا ومثل حين قال يريد الله الزال سستنيا ولزوم الواو وفتح النون مطلقا أي في الأحوال الثلاث واو تاسي زواله مرفوع بهن منصوب بهن مجرور بهن قنات تنونوا وفتح النون مطلقا مالت في الأحوال الثلاثة عليون في حالة الرفع عليون في حالة النصب عليون في حالة الجر وعلى هذه اللغة واو يزو نونيتو بمتفتحبت لغة يكون الإعراب مقدرا على الواو ضمون فتحون كسرون ما لا ينقدروا على المالتاتون واويتو لا ይሄ مثنى في الأحوال الثلاثة من የሚያስይዙ ሰዎች አሉ ብለናል አሊፍ የሚያስይዙ በሐረካት ሙቀደራ የሚያርቡ አሉ ብለናል እሱን ይስማማል ونظير هذه اللغة كما ترشايت من يلزم المثنى الالف مطلقا ويكسر النون طيب يزبيت ينال እንግዲህ جاء الزيداني رأيت الزيداني مررت بالزيداني አሁን ያልነው الليونا بسوستم حالتي هنن هنا واو لاي بحركات مقدرة የሚያርቡ ሰዎች
የዚህ ቢጤ ነው እዛኛው ላይ ባሁን ምንድነው ያለው ነው ምንለው ዋው እዚህኛው ላይ አሊፍ ሙሰና ላይ እንግዲህ ዋው ስለማይገባ እና ይሄም ሉጋ ይቻላል ስለዚህ ወደ አሁን ወደ ተባለው ሁሉ ያ ሸባብ ቢአቢያት ቀሊላ ይናገራሉ صاحبul khulasa warfa' biwawin وبيجرر وانصبي سالم جمع عامر ومذنب شبه ذين وبه 20 وبابه الحق والاهلون قولوا وعلمون عليون واردون شذ والسنون وبابه ومثل حين قد يرد ذا الباب وهو عند قوم يضطرد አሁን የቀረዋቸው ወይ 3 ወይ 4 ቤቶች ናቸው ያደረው እና አሁን ያልነውን ሁሉ አህካም እዛው ውስጥ በ3 ወይ በ4 ቤቶች ያካትቷቸዋል ከዛ በኋላ ونون مجمع وما به التحق فافتح وقل من بكسره نطق ونون ما ثني والملحق به بعكس ذاك استعمله فانتبه يلال ስለዚህ نون الجمع مفتوح መሆኗን نون المثنى مكسور መሆኗን አንደኛዋን ያችኛዋን መከሰር ይሄኛውን መፈተህ ሻዝ እንዳልሆነ ሉጋ ቀሊላ እንደሆነም አሁን አልናቸው ሁለት ቤት ላይ ይናገራሉ طيب ስለዚህ እነዚህ አራት ነገሮች በጃዳው ملحق بالجمع المذكر السالم ሆነው في حالة الرفع بواو في حالتي النصب والجر بياء النصبنا ይጀረራሉ እኛ አሁን የዘከርናቸው ሉጋዎች እንደ አማራጭ ተቀምጠው طيب ثم اخذ እንግዲህ اخذ من افعال الشروع ነው ብለናል شرع عند ማለት يذكر بعض امثله ما حمل عليه حسب ما اتفق له የኛ ሌላ ነው የሚለው እንግዲህ ተስተካክሎ ነው له ይሆን بعض الامثله بجمع المذكر السالم يتحملوا يتوسنوا امثلاዎች ይዘክሩልን ጀመር እንደገጠማቸው አሉ ይሄ ማለት ያከባብ እንደገጠመው ማለት ተርቲቡን نعم ሳይጠብቅ ማለት ነው ግን አምሲላዎችን ስናያቸው እንዳሁን እንዳመጣጣቸው ምን አድርገው ነው የመሰሉት ይያልን ነው ያሸባብ نعم ተርቲቡን ጠብቀው ነው የመሰሉት طيب እንግዲህ ሙላሐዛ ማድረግ የፈለገ ማድረግ ይችላል መጀመሪያ ያመጣነው አስማዕ ጁሙዕ ላ ዋሂደ ለሃናት እነ ኡሉ እነ ዓለሙን ለሱነ ቀድመው የሚመስሉት ሁለተኛ ጁሙዕ ተክሲር منها አረዱና ወሲኑና ወባቡ ይላሉ ሁለተኛ ሚሳል ለዙሁ ነው የሚያመጡት ሶስተኛ ጁሙዕ ተስሒህ ለም ተስተውፊ الشروط አህሉና كذلك وابلون مثالም ላይ ይሄ ነው ሶስተኛ የሚመጣው አራተኛና የመጨረሻው مسمى به من هذا الجمع ነው እሱንም መጨረሻ ላይ ሚሳል ይሄንን ነው የሚያመጡት ስለዚህ حسب ما اتفق له የሚሉት ላይ እንግዲህ ባጭሩ አንስማማም ይያልን ነው ተርቲቡን ጠብቀው ነው የመሰሉት طيب نحو ولا يأتلي أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى ሁለት ነው ሻሂዳችን الآية 22 من سورة النور እንግዲህ ያው ቢሳው ታወቀ ነው ስለ ኢፍክ የሚናገረው የሱረቱ ኑር ላይ ነው ኢፍክ ላይ ይሄ ሚስጣህ ኢብኑ ኡሳሳ የተሰኘ ሱሐቢ በድሪ ነው ተሳትፎ ነበር አይሻን ቀዝፍ ሲያረግ የአቡበክር الصديق رضي الله عنه ያክስት ልጅ አካባቢ ነው ዝምድና አለው ፈቂር ነው ሳቸው ወጪውን ይችሉት ነበር በኋላ ልጃቸውን ሲያይ እሱ ነፈቃ ለሱ አልሰጥም ብለው ማሉ ይሄ ቁርአን ሲወርድ الا تحبون ان يغفر الله لكم بلى احب ان يغفر الله لي ብለው كفاره اليميناቸውን አርገው فواصل النفقه لهذا الرجل ስለዚህ አይማል ማለት ነው ولا يأتلي الا يلم ይባላል ተላ يأتلم ይባላል طيب ሻሂዳችን እንደሚያርቡልን አሁን يأتلي فعل مضارع ነው مجزوم بالناهيه علامه جزم اصفار بالعله اولو فاعل ነው ይያልን اولو لا يأتلي ምንድነው فاعل علامه الرفع من هنا እንግዲህ ያው ባቀራራችንም ዋዋን ስለማንቀራት ኢራባችን ላይ ይሄን እንላለን ብያለሁ አክተር ምንመራ ለልቲቃ الساكنين لفظا ትጣላለ ዋዊቱ خطن ባትጣል طيب ሌላ አለፈና ደግሞ ان يؤتوا اولي القربى شاهدوا ሁለት ቦታ ነው ብለናል للرفع والنصب طيب
فأولو فاعل يأتلي المجزوم بلا الناهية يما جمّر أولو بلا الناهية على تجزم ولا يأتلي لفعل مضارع فاعل نوال وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة للنون لأنه ملحق بالجمع المذكر السالم الذي رفعه بالواو ونسبه وجره بالياء وهو مضاف والفضل مضاف إليه وأولي أن يؤتوا أولي القربى لو ندقموا سيعربوا منصوب بيؤتوا يا يؤتوا فعلنا فعلنا واو فعلنا أولي علو مفعول عندنا الصبال كالن يهو مفعولنا ولتنا من الصبا وكالن مفعولا ثاني ويلم تطلعوا لنل طيب سلزهون هي أولي بيؤتوا مفعول به تبلو تنصبوا على علامة نصبه الياء أهون يأتي مدي المحذوفة لالتقاء الساكنين إن لا اللفظا لما نقرأ لأنه من الجمع المذكر السالم إن لا لنس وهو مضاف القربى مضاف إليه أسألفنا لنقضي القربى يو ما قصرنا علامة جره مهنو فتحة نو مهنو كسرة يجب قربى آليتو باتقبابت نورو فتحا نلالن آل سلاقبات كسرانا من قدرو تعذر كلكلو بلن طيب እንግዲህ አይነወንም ያሸበብ በፉዕላ የመጡ ነገሮች ያው አሊፍ ተእኒስ አለባቸው ያሸበብ في الحجرات من ذكر وانثى ሚለው ላይ ተንዊን አለው የለውም يا ايها الناس إنا خلقناكم من ذكر وانثى وصل አድርጎ ሲቀራ የሆነ ኢማም ሰማው ተነውኑ አይነወንም ያሸበብ انثى لا ينون من ذكر وانثى ቆምና በኋላ ነውኑ አያይዙ انثى አይነወንም ቁርባም كذلك አይነወንም طيب ተነቡህ ያስፈልጋል እንግዲህ ብዙ ጊዜ ያሰባብ ሸሪዓችን የተሟላ ነው ከኛ ነው ያው ኢማም አካባቢ የሚሆኑ ሰዎች ፈትህ ማድረግ አለባቸው ኢማም ሲሳሳት የሐረካ መሳሳት ሊሆን ይችላል አያ ሊያልፍ ይችላል ዛዛ ላይ ተንቢህ ብዙም ጊዜ ተንቢህ አድርጋለሁ ተንቢህ ማድረግ ደግሞ ፈትህ የሚያደርግ ሰው ሙተአኪር ሆኖ መሆን አለበት የባስ ኢማሙን እንዳያምታታው طيب على كل الشيء بالشيء يذكر قربا ባለው انسان ذكرنا طيب ونحو ان في ذلك لذكرى لاولي الالباب يا مجرور ደግሞ ሲያመጡልን ان حرف توكيد ونصب وفي ذلك خبر مقدم جار مجرور ማለታቸው ولا ذكرى اسمها مؤخر واولي مجرور بالله نعم إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب وعلامة جره الياء ملحق سلهنا وهو مضاف والألباب مضاف إليه سلزي يمجمر يوم انتنيه يالنو من دينو بلنا أسماء جموع لا واحد لها أولو كالسنو بلنا يسو المثال بالزهامتو على العالمين مياونو ونحو الحمد لله رب العالمين طيب الفاتحة الآية كاملة يا شباب طيب بسم الله نقرأ آية بلو تفعل القرآن الله مسألون بزوج زي سكرنا ولا الفاظ فالعالمين مجرور بإضافة ربه الواقع صفة لله الحمد لله لفظ الجلالة مجرور على التعظيم وبلام الجر ربي يالو الله لالو صفة هنا تجرروا ربي دقمو العالمين ودالو سلة تقاه العالمين يالو من أسماء الجموع التي لا مفرد لها من لفظها سلهنا بيع تجرر وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة من الملحق وإن محمول سلهنا والحمد لله مبتدأ وخبره يا الحمد مبتدأ ولله جار مجرور خبر ونحو ولبثوا في كهفهم 300 سنين يعني جماعة تكسير وسطنا يسقبوت سنين نعرض الله أمد توارد السنين بالزور يسقمتوت لذي هم ترتيب تبقوا لنل طيب ولبثوا في كهفهم 300 سنين طيب هيا مستنى آية من سورة الكهف إنك رأيت نقري هنا بتنوين 300 سنين بإضافة مقرون من ورالو يشير إليه الشارح فسنين بدل من 300
وعلامة نصبها ملال الياء إن وانت 100 قدي بدل من لو إن وانت 100 يهن إن وانت 100 ملو فسنين بدل من 300 إن وانت 100 بلو واضح والنبر المهم يفلقوت بدلنا بلن من نعربه 100 من سنارقنا كسرتين أرجن نونا سنكارا ومضاف إليه إن لم تنون 100 قال نونكو 300 ملو من هنا مضاف سنين مضاف إليه እንግዲህ በሁለቱም ቢሆን በያ ነው የሚነሰበው እንትን የሚጀረረው ማለት ነው ባይሆን ያ ሸባብ ወለቢሱ في كهفهم 300 سنين طيب ስለዚህ የሲኒና ያለው ከሚአ ምንድነው ያልን ነው بدل ከተነወን من حيث القواعد اللغوية السنة صواب كنايتم የሚሉት و100 والالف للفرد اضيف و100 بالجمع نظرا قدر دي خلال ይሄ 100 የሚለው ቃል ያጀበ ومعه 1000 የሚለው ቃል ተሚዛቸው ሙፍረድ ሆኖ መጅሩር ሆኖ ነው የሚመጣው ግልጽ ነው አባባሉ 100 ወይ 1000 ወደ ተሚዙ ጀምዕ ሆኖ ወደ ተሚዙ ሙዳፍ ሆኖ መምጣቱ ይሄ ነዝር ነው ትንሽ ነው ስለዚህ ቁርአን በትንሽ ነገር ምን አይደረግም ይላል አይተሐመል በጃዳውና በፈሲሑ ነው የሚተሐመለው على كل الاحوال ይሄ ሲኒና ያለው አሁን ሙዳፍ ኢለይሂም ማል የሚአ በደል ነው ማል በያ ተጀርሯል نيابة عن الكسرة ملحق سلهنا وعلامة خفضها الياء نيابة عن الكسرة لنا ونحو الذين جعلوا القرآن عضين يمزاو سنين واستناس قبط كل ثلاثي حذف لام كلمه وعوض عنها الهاء من بلنا الليلة تتلو هاء يتتعلو لامهن كذا يتعود ደግሞ ታአ ነው ከዛ ጀማዓ ተክሲር ያልተከሰረ ትናንት ተዘከርናቸው እሱና ሟልቷል ይሄ الذين جعلوا القرآن عضين እንግዲህ ቁርአን ለያዩ የተለያየ ያረጉ ማለት ግማሾቹ ሲህር ነው ይላሉ ግማሾቹ ካህና ነው ይላሉ ግማሾቹ አሳጢሩ الأولين ነው ይላሉ كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون طيب إلى آخر الآيات أواخر النحل آية قطرون سنناقروا سنتنيا نوال نعم نحل صحيح الحجر زتناند فعضين مفعول ثاني اللي جعلوا قد جعلوا القرآن مفعول أول عضين مفعول ثاني الواقعي يجعلوا يالو صلة الموصول للذين وعلامة نصبه الياء يعدين مفعول ثاني هنا علامة النصب يا أنه من دين سلونا محمول على جمع المذكر السالم والموصول في محل جر الذين يالو على أنه صفة لما قبله صفة نوالو قد قدم بيوالو ما قبله من دينهم ملو ما قبله كما أنزلنا على المقتسمين إيه المقتسمين ملو شرط أموالنا جمع المذكر السالم نو وصف سلونا مفرده السبع على تجرر علامة الجر يا أنو جمع المذكر السالم سلونا الذين يالو لذا المقتسم إلا لو لمخفضوا من دنوالو صفاتنا جعلوا وملو دقموا جملة للذين صلة كده فعلنا فاعلنا وهو راس وعيد ونلبلنا الجعلوا يعني طيب ونحو شغلتنا أموالنا وأهلنا عصر عندنا أنقذ من سورة الفتح يهدق معهم مثال لسوستنيو جموع تصحيح لم تستوفي الشروط العالم سيقول الذي عندنا ملو سيقول لك المخلفون أنا ملو نعم ها سيقول المخلفون لك لا يلم سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا يريه قرآن يا شباب يستمر القوانقوام أشغل يالو من لسويت هذا فأشغله بنفسه فأشغله نمتشات فصف
شغلتنا يلونا شغلتنا إيه شغل راسه ثلاثي من دنا شغلتنا على شباب فعلنا مفعولنا أموالنا فاعل مؤخر إيه نعم ملو مقدمه قدتانو بلنا الكاون بفيت يا متصل يتشال منفصل ما رق سلام ما يتشال سلازل شغالة أشغل يبالم خطأ نو بلو جزم يارقوا قالوا من أهل اللغة رديئة نتيالهم ينرالوا المهم فشغله بنفسه نام يبالو طيب شاهداتنا هون إيه أموالنا فاعل مؤخر نو بلنا الوجوبا إيه أهلنا يالو بأموالنا بفاعلوا يتعطف سلهنا فأهلنا مرفوع بالعطف على الفاعل أموال بالو أموال انجدي جمع التكسيرنا علامة الرفع ضمة ظاهرة نميهن وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمان لألني أهلنا جمع التصحيح كان بيهن شرط سلالة مال طيب ونحو من أوسط ما تطعمون أهليكم هي كفارة اليمين سنناقر في المائدة 8 ينقصنا إلال فأهليكم مفعول تطعمون يا تطعمون مفعول به نال الواقعي هي تطعمون ملو صلة لما الموصولة من أوسط الذي تطعمون أهليكم عيد تطلون هنقدي تطعمونه أهليكم طيب وي واو راسم عائد لهن يشلال أهل مفعول به نويال نسلوهن وعلامة نصبه الياء أهليكم نيابة عن الفتح للنل لأنه محمول على جمع المذكر والظرف هون ظرف ملو يا شباب جار مجرور من أوسط ملو ظرف بلو طروت ببزو نقرأ إسلام يجنانيو جارنا مجرور ظرف تبلو يترال شكر يلو أي الجار والمجرور مالتنا نعت لمفعول محذوف تقديره طعاما قوتا مقدروا طعاما ويقوتا كائنا من أوسط ما تطعمون أهلكم يا قوت يتطالوا مفعول به إن أنت لبتسبوቻችሁ ከምትመግቡት ከመካከለኛው በጣምም እናንተ ማትበሉትን አንጡ አትባሉም ረዲኡንም አታበሉም መካከለኛው የሆነ ተብሎ የምን አውሰጥ ጃር መጅሩሩ ለተጣለ መፍዑል به صفتنا طيب ونحو والمؤمنون إلى أهليهم أبدا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم أسرع لتنيان قصنا إلى في الفتح سلزا هون إلى جرانات أهلي بإلى تجرر العلامة الجر من هنا يالونه يا هنا ونحو يمجرشون دقم سيامته والرابع ما سمي به من هذا الجمع إلى آخر ما قال طيب إن كتاب الأبرار لفي عليين لذاهم بالنو أو بناء بارقنا مسارت صاحب المتممة أمثلة يامتت على حسب الترتيب الذي ذكره أولا نجي حسب ما اتفق له عدل يعني لزان طيب فالمجرور بالحرف في كل منهما إلى أهليهم مملاي لفي عليين مملاي علامة جره الياء واللام في الثاني لام الابتداء جريت لا يقباتشو لفيال وهو في محل رفع خبر إن كتاب سموانه كتاب مضاف الأبرار مضاف إليه لامة لام الابتداء مزحلقة مزدل حرجا من نلاتنات في جارانات عليين تجرروا علامة الجر يانو جار مجرور في محل الرفع لإن من دنهم ونويالنا يا إن خبر طيب ونحو وما أدراك ما عليون إهم يوم جرش يامتتن فعليون مرفوع على أنه خبر ما الاستفهامية الواقعة مبتدأ وعلامة رفعه الواو وما أدراك نعم ما عليون تنقدي ما استفهاميانات مبتدأ عليون خبر وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضم طيب ملحق سلهان والجملة مفعول ثاني لأدراك أدراك الاتصال يالنا
ማዕልዩን ያለው ምኑ ነው ይያሉ መፍዑል ثاني ይመጣልናል እንግዲህ في باب ظن اخواتها ነደራ እንደዛ ይሰራሉ መፍዑል ثاني ይባላል አይባልም ይለያያል ይሄ استفهام የሚባለው ነገር لا يسلط عليه ما قبله صدارا ስላለው አይሰራ ማቀብሉ ከሰራበት ሶዳራው ምን ይሆናል ይቀራል ስለዚህ ምንድነው የሚሉት ሙዓለቅ عنها العامل مفعولا اولون يزال ادراك كافون ما عليون ያለው جمله في محل النصب معلق عنها العامل وما كنت ادري قبل عزة ملبكا የሚለው ላይ ከሽፋ ሳልፈናል ሙራጃዓ ማድረግ የፈለገ እዛ ቤት ላይ ሙራጃዓ ያረጋል وما كنت ادري قبل عزة ملبكا ما كنت ادري ነው የሚለው ይሄ አድሪ مفعول ملبوكا የሚለው مبتداና خبሩ معلق عنها العامل ስለዚህ محل نسب ስለሆነ تعليق ማለት ያ شباب لفظو አይሰራም محلا ግን ምን እንለዋለን منصب ነው እንለዋለን مفعول به መሆኑን በማዕና በማየት ያን በማየት ነው አሁን مفعول ثاني የሚሉት አለዛ لا يتسلط عليه ما قبله صدراው ስለሚቀርበት طيب وادراك وما بعده ይሄ ደግሞ ادراك ያለው ይሄንን مفعولا ثانيውን ምኑን ይዞ في محل رفع على انه خبر ملؤوله فانها في محل رفع ايضا على الابتداء መጀመሪያ ደግሞ ስላለ وهي استفهاميه ايضا ስለዚህ እንደዚህ ተዳخل አለበት ይያሉ ነው طيب جمع المذكر السالم وما حمل عليه بزي القال واما الاسماء السته فترفع بالواو نيابه عن الضمه وتنصب بالالف نيابه عن الفتحه وتجر بالياء نيابه عن الكسره وانما تعرب بذلك كما سياتي ያለው እንግዲህ ያመጡልን ነው ቦታው ላይ ሽሩጦች ይመጣሉ ብለዋል بشرط اجتماع امور اربعه ስንት ሸርጦች ሲገኙ ነው አሉ አራት ሸርጦች ሁሉም ባንድ ሳይለያዩ በመገኘታቸው መስፈርት ነው አሁን ያልነውን ኢዕራብ የሚተዓረቡት አሉ احدها ان تكون مضافه لما بعدها فان افردت عن الاضافه اعربت بالحركات الظاهره لانتفاء الشرط مقطوع عن الاضافه كونت بحركات ظاهره نقص ይባላል አኺሯ ወርቆ ማቀበል አልአኺርን እንደ አኺር አድርገን እናعرባለን እንደነየድ እንደነደም እንደነገድ طيب ይሄ እንግዲህ አሸባው የሚያስገባት መጀመሪያ ሙፍረድ ሁና ሲያበቃ በحروف እንድትተዓረብ ያረጋት شرح القطر ذكر ያለው ይላሉ ዙሁ ሶፍሃ ላይ ሙዳፍ መሆኗን አንደኛው ሰበብ ሙዳፍ እና ሙዳፍ ላይ አንድ ነገር ነው ሁለት ነገር ነው ያለው ሁለት ነገሮች ናቸው ሌላው ይሄ የተዘከሩ ስድስት ስሞችን ማዕናቸውን ብናይ የተያያዘ ማዕና አብ ስንል ያሸባው ምን ይዘከራል አብሮ አባት ሲባል ልጅ ወንድም ሲባል ወንድም ማለት እህትም ልትል ትችላለህ አልሙሂም የሆነ ነገር ይዘከራል ሌሎችም ሀከዛ ስለዚህ በዛ ይሄን ሙሰናንና ጀምዕን ስለመሰሉ ነው በነዛሁን ባልናቸው በሁለቱ ነገሮች በحروፍ የተዓረቡበት ሰበብ ስለዚህ ሙዳፋ መሆን የመጀመሪያው ነው አሉ ዙን ከዚህ ያወጣሉ ማውጣቱ እሳቸው መሸረጡ ያስፈልግም ሙላዚም الإضافة ስለሆነ ይችላሉ አልሙሂም የሁሉም ሸርጥ ነው نحو وله اخ مبتدا وخبر 13ኛ አንቀጽ ነው ይላል في سوره النساء وله علنا اخنا على استغانهم اخر ይሄ مبتدا مؤخر ነው له ያለው ጃር መጅሩሩ خبر مقدم اخن منعربه وعلامه رفعه ምንድነው ምንለው ضمه ظاهره في اخره ونحو ان له ابا كذلك 78 الى في سوره يوسف فابا اسم ان مؤخرا وعلامه نصبه الفتحه الظاهره وله خبرها مقدما ان له ابا شيخا كبيرا فخذ احدنا مكانه الى اخر الايه ونحو وبنات الاخ هيا ثلاثኛ النساء ስለዚህ حرمت عليكم امهاتكم وبناتكم واخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الاخ وبنات الاخت ስለዚህ وبنات
بذا بنائب الفاعل يتعطف البنات مضاف الأخي مضاف إليه نلالن مجرور بالإضافة بزوج زي مضاف ومجرر وسلال وهي سبب مالتاچون وعامل مضاف وعلامة جره الكسرة وهذا الشرط معتبر فيما عدا ذو مضاف مهون مالتاچن كذو ጫሉት ላይ ነው አሉ وأما ذو فإنه ملازم للإضافة إلى اسم جنس ظاهر ወደፊት ይመጣል ዙ የምትጠጋበት ነገር እንግዲህ اسم الجنس መሆን አለበት كذلك من መሆን አለበት አሉ إلى اسم جنس ظاهر ይመጣል ዙ ላይ فلا حاجة إلى اشتراط ذلك فيه مضاف للتهن بلن ወደ መሸረጥ አያስፈልገንም ምን ስለሚሆን ማለታቸው تحصيل حاصل ስለሚሆን አስሉ ملازم ስለሆነ إضافة إلى اسم جنس ظاهر تحصيل الحاصل يهونبنال قالوا ሌሎችም ሸርጦች አሉ نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله عليه وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه